سلام، la vidéo تاع اليوم راح يكون على un autre produit من la marque Dermactive، وهاد المرة هو masque مخدوم ب les feuilles de citron vert، اوراق الليمون الاخضر. وهاد ال masque anti-taches، يعني ضد البقع. استخدمته، حنمد لكم رايي بعد ما استخدمته 3 mois. اولا نبداو بانه قالك ينظف، يقشر، ينعم البشره. راني pour بانه ينظف، صح ينظف لك البشرة تاعك، يقشرها لك، اما ينعم البشرة هنايا نقولوا pour et contre. كي تنحي le masque من وجهك تحسيه رطب، après une heure ولا تحسي وجهك نشف. هذه بخصوص ينعم البشره. هنا قال لك مخصص للبشره الدهنيه، mais انا استعملته pour une peau mixte وعادي، يعني خرج عليا normal، à part انه نحس بشرتي شغل وجهي نشف بعد ما نستعملو هكاك ب une heure ولا 2 heures. قالك sans parabènes، sans colorant، فيه la glycérine اللي هو معروف باللي يرطب، وقال لك riche en vitamine E، ثاني كيف كيف معروف انه هذا ال vitamine E الدور تاعو شغل ينقص لك الاحمرار، التهيج، يعني يخلي وجهك ما يتحسسش من هذا le produit. نروحو les ingrédients ولا les composants تاعو ولا المكونات. هو قال لك لهنا هو مخدوم ب les feuilles de citron vert، mais لهنا citron تلقاه في النص تاع المكونات، وفيه مكونات بزاف: اعشاب وفواكه، زنجبيل، يوسفي، ليمون، شاي اخضر، بابايا، اوراق الصبار، كولاجين، ارز، طحالب بنيه، بروكلي، بابونج. هادو كامل المكونات اللي على بالنا انهم مفيدين للبشره من ناحية les taches، يعني ينقصوا les taches. هنايا كي قالك anti-taches، ما تتخيليش انه ال résultat راح تكون extraordinaire، اللي هي les taches تاعك راح يختفيو. انا استخدمته دوكا 3 mois، حسيت انه les taches نقصوا شوية، يعني ما راحوش وماشي ينقصوا خلاص خلاص خلاص، يعني نقصوا شويه. ممكن مع المداومة أكثر أكثر راح ينقصوا أكثر، mais أنا حسيتهم نقصوا شوية، mais مش بهذيك الدرجة اللي نلاحظوها برك. بصح بعد ما تنحي الماسك تحسي وجهك فيه إضاءة، فيه éclat. هذه الحاجة اللي نضمنها لكم. À part ça، كيفاه نطبقوه؟ قال لك هو مرة او مرتين في الاسبوع. انا الحقيقة des fois نديرو مرتين، بصح الاغلبية نديرو مره، مرة في السمانه. نطبقو على وجهي بعد ما تكوني غسلتي وجهك ب gel nettoyant مناسب، بعد ما قشرتي وجهك اسبوعيا، وبعدها تغسلي وتنشفي وتزيد ديري هذا le masque. وبعد ما تغسلي le masque تاعك، après ما تطبقيه، هو كاتب لك 3 minutes، mais انا نديرو واحدة ربع ساعة هكاك، ربع ساعة حتى ل 20 minutes نديرو على وجهي. ومن بعد كي نغسلو تحسي وجهك ناعم، après تلقيه نشف. هنايا لازم تحتاجي crème hydratante برك. هاد le tube يعني يحكم لكم، يعني يدوم، يهز 150 ml برك. هو منتوج غير مقاطع. هنا برك نسيت ما صورتلكمش la texture تاعو. la texture تاعو جاية crémeuse، يعني ماهيش fluide وماهيش جامده، يعني تطبق facilement على الوجه تاعك. هذا ما كان. ان شاء الله la vidéo الجايه، la prochaine vidéo، تكون على نفس la marque Dermactive، parce que جربت ثاني مرطب اليدين. نقدر نمدلكم رايي عليها بعد ما جربتها ثاني بالك واحد 3 ولا 4 mois هكاك. وهنا نكونوا وصلنا لنهاية la vidéo. ما تنساوش ديروا j'aime et commentaire للي جربوا le produit، خليونا ارائهم من تحت. هذا مكان، اي سلام.